كده هنا تعمل ايه؟ جاي ياخد الزفت اللي انا باخده. مش هديكي، مش هديكي حاجه تاني، كفايه. انت كده هتموتي اوفر دوز. حرام عليك. خلود، روحي اتعالجي. اتعالج؟ انا عندي اموت ولا ان ابويا يعرف ان انا مدمنه الزفت ده؟ مش هقدر ادورك اكتر من كده. ابوس ايدك، ابوس ايدك يا سامي، ابوس ايدك، ما تسيبنيش. طب انت بتعملي ايه؟